السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار السيارات ليوم 9 ماي 2021. خاوتي جبنا لكم اليوم حوالي 11 سيارة بأنواع مختلفة. خاوتي اللي خصاتو أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. رونج روفر l'année 2012، الطاقة مازوطة، المحرك 2.2، 190 chevaux، علبة سرعة اوتوماتيك، ماشية 248 ألف، carte grise صافية، صبيغة double zéro. خوتي هذه السيارة عطاولو 257 مليون، موجودة في بومرداس برج ملاين. قراو بطاقة تقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. بيكانتو 2009، المحرك 1.1، 65 chevaux، اللون رمادي شامباني، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 95 مليون قابل للتفاوض. خوتي السيارة موجودة في الشلف. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. ميغان 3 GT Line l'année 2013، المحرك 1.9، ماشية 240 ألف، carte grise صافية، السيارة ما فيهاش صبيغة، عطاولو 173 مليون، موجودة في بومرداس بودواو. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. بولو 2015، الطاقة بنزين، ماشية 206,000، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 148 مليون prix fixe. خاوتي هذه السيارة موجودة في الجزائر المحمدية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. جولف série 6 R Line، طاقة مازوط، المحرك 2.0، 110 chevaux، ماشية 190 ألف، carte grise صافية. خاوتي هذه السيارة عطاولو 195 مليون، موجودة في سطيف. قراو بطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. اتوس 2011، المحرك 1.1، 63 chevaux، ماشية 185 ألف، carte grise صافية. خوتي هذه السيارة عطاولو 104 مليون، موجودة في وهران. قراو بطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. سامبول 2018، الطاقة بنزين، المحرك 1.2، 75 chevaux، ماشية 90 ألف، اللون رمادي فضي، carte grise صافية. خوتي السيارة première main، عطاولو 177 مليون، موجودة في الجزائر في الجراح. قراو بطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. ايديس l'année 2012، المحرك 1.2، ماشية 150 ألف، اللون رمادي، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 110 مليون قابل للتفاوض. خوتي هذه السيارة موجودة في البويرة. قراو بطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. الطو 2011، المحرك 1.0 68 chevaux، ماشية 240 ألف، اللون أسود، carte grise صافية. خوتي السيارة la toute، عطاولو 76 مليون، موجودة في معسكر. قراو بطاقة تقنية من خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. اكسنت 2020، طاقة مازوط، المحرك 1.6 128 chevaux، ماشية 33 ألف، اللون رمادي فاتح. خوتي السيارة عطاولو 280 مليون، موجودة في تيارت مهدية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. تويوتا كورولا l'année 2012، المحرك 1.4 90 chevaux، ماشية 313 ألف، اللون رمادي فضي، الوثائق بطاقة صفراء carte jaune. خوتي هذه السيارة عطاولو 161 مليون، موجودة في الجزائر بيرتوتا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه.